شوف شوف، هاد التجربة هذه هي عبارة عن اصلاح الشاشة ديال الهاتف المكسورة بمعجون الاسنان. والطريقة كما كتشوفوا هي ان هذا الشخص هذا كيشد الهاتف ديالو، تيهرس ليه الشاشة من الفوق او ديك l'incassable، ومن بعد كيشد داك التليفون تيدهنو مزيان بال Signal، وفي الاخير داك الشقوق البسيطة اللي كتكون في l'incassable كتحيد دغيا. وايلي، زعما تصدق؟ نجربوها. فشنو بان لكم نتوما، غتصدق او لا ما غتصدقش؟ اللي قال غتصدق يكتب رقم 1، واللي قال ما تصدقش يكتب رقم 2. وبغيت كذلك نعتذر من الاخوان اللي كيصيفطوا لي شي تجارب وما كنديرهاش، فانا كنحاول ندير التجارب اللي كتكرر عندي بزاف في الانستغرام، بحكم كيوصلوني بزاف ديال التجارب، فالتجربه اللي كتعاود عندي بزاف هي اللي كنحاول نديرها. وبهذه المناسبة هذه بغيت نطلب منكم اللي ما عنديش الانستغرام على انه يمشي يدخل عندي الانستغرام اللي غنخلي لكم في اول تعليق، ويدير تما واحد المتابعة باش كذلك تما على الاقل نوصلوا ل 100,000 متابع، اللي الحمد لله انا فتناه وفتناه بزاف. نبداو على بركة الله. غنستعملوا هذا التليفون هذا اللي ها هي الشاشة ديالو تقريبا سليمة، فيها واحد الشقوق اللي هما بساط، وغادي نزيدو نكملوا عليهم. غادي نهرسوها وغادي نديروا لها معجون ديال الاسنان باش نشوفوا واش ترجع كما كانت او لا. لا ما عرفتش الصراحة شنو الطريقة اللي ندير باش نهرس الشاشة بلا ما نادي l'afficheur. غادي ندير نفس الطريقة اللي دارتها هو، غادي ندير التليفون وسط هنايا وغادي نثني عليه هادي، نزيد واقيلا نضوبلها واحد شوية بحال هكا باش l'afficheur ديال التليفون ما تاداش. عندك كتمشي l'afficheur ديال التليفون باقا ما تهرسات ما والو. Voilà نجبدوه نشوفو. L'afficheur مازال ما تهرساتش حيت ما تنضربش بالجهد، ماشي l'afficheur يعني l'incassable مازال ما تهرساتش. Donc غندير واحد الطريقة واحدة اخرى تكون احسن، هي انني غنحاول نحيد l'incassable من بلاصتها. ملي غادي نحيدها غادي تشقق راسها بلا ما نبقى نضربها بهاد ديك la monette هذا. Voilà بدات كتحيد دابا. Voilà دابا كاع تشقات l'incassable. غادي نجي نوريكم كيفاش ولات، نقرب لكم شوية تما باش تبان. Voilà كيفاش تشقات هنايا، وهنا كذلك كاع تشقات. هنا دابا غنشدو غندهنوها بمعجون الاسنان ونخليوها تقريبا واحد نص ساعة. Voilà باركه واقيلا داك الشقوق غطيتهم بمعجون الاسنان. Voilà كيما دار لي تقريبا حتى هو، يعني نفس الكمية اللي دارتها هو. كيفاش جا دابا غادي نخليو واحد ساعتين ديال المكانة حتى يتشرب مزيان هاد معجون الاسنان، وديك الساعة غنرجعوا نكملوا. فلا ما توقعتيش ما تنساش انك توقع في التعاليق واش غتصدق او لا لا. 2 hours later. Voilà من بعد ما دازت تقريبا ساعتين دابا غادي نقلبوا التليفون، غنمسحوا هذا الشيء هذا ونشوفوا النتيجة واش صدق او لا لا. بسم الله على بركة الله. هذا الشيء خصنا ناخذ مع الحيطة والحذر باش ما يدخلش ليا مع ال baffle ديال التليفون او لا شي حاجة، surtout على انه بحال بدا كيكرم شي شوية وما عرفتش هذا الشيء هذا. Voilà من بعد ما ساليت صراحة النتيجة صادمه، غنوريها لكم غير من البعيد وغتعرفوها، وغادي نزيد نقرب لكم اكثر. Voilà انتم الخوت كتشوفوا الشقوق باقا كما هي، ما تبدل فيها حتى شي حاجة. Voilà كما شفتوا التليفون باقي كما هو، ما تبدلات فيه حتى شي حاجة. والسر ديال الخدعه اللي كيديروا هو انهم بعد ما كيهرسوا داك l'incassable الفوقانيه كيشدوها تيبدلوها بواحد l'incassable اللي هي جديدة، وكيعاودوا يديروا فوق منها معجون ديال الاسنان، وفاش كيجيو كيمسحوا التليفون تيبان لك التليفون راه رجع جديد و clean. والعجيب في الامر على انه كتلقى هاد الفيديوهات عندهم فيهم الملايين ديال المشاهدات والالوفات ديال الاعجابات، وبالتالي هاد التجربة هذه تجربه اللي فاشلة مليار في المية.